السلام عليكم. ان شاء الله غادي ندير واحد لا فورماسيون صغيره على الايونيك انجولار جي اس اي نوت جي اس. شنو هو ايونيك؟ Ionic, c'est un framework de développement pour les plateformes mobiles. La spécificité de Ionic, c'est que انه كيخليك développer pour des plateformes mobiles des applications à base de langage HTML et JavaScript. Donc غادي ندخلو للسيت ديال ايونيك ونشوفو بعدا في البداية لا دوكيومونطاسيون ديالهم. comment installer donc هاد الفريمورك etc. دونك غادي تلقاو في السيت ديالهم كاع لي زانفورماسيون نيسيسير على لانستالاسيون اي توس. دونك ندخلو لونغلي سي ال اي. دونك هنا في هاد لونغلي غادي تلقاو فيها كاع لي كوموند ديال ايونيك. باغ اكزومبل comment installer Ionic. Donc pour installer Ionic, il suffit de lancer la commande نفتحو التيرمينال. Donc كدير npm install -j pour l'installation globale et Ionic. Mais هنا باش تانستالي Ionic خاصك تانستالي معاه le plateforme Cordova. Donc Cordova Ionic. Quand lancer l'installation, donc pour moi on a déjà les frameworks déjà installés, donc c'est pas la peine de la refaire. Ensuite, ملي كتلونسي l'installation ديالك ديال Ionic كنمشيو نديرو بعدا واحد لا بتيت بريزونطاسيون عليه. اشنا هو Ionic. Ionic قلنا بانه سي ان فريمورك دو ديفلوبمون بور لي بلاتفورم موبايل مي كاينين بزاف لي فريمورك دو ديفلوبمون اولا بزاف لي تيب ديال لي ديفلوبمون. كاين عندنا سوا كديفلوبي اون ناتيف يعني بلو لونغاج proposé par la société ou par le système d'exploitation اللي عندنا. par exemple الا كنا غنديفلوبيو اندرويد فاذا بغينا نديفلوبيو اون ناتيف غادي نديفلوبيو بالجافا. دونك سينون الا كنا غنديفلوبيو اي او اس غادي ديفلوبي سوا بسويفت سوا بلوبجيكتيف سي. Mais le problème ديال هاد les langages natifs, c'est que ماشي portable pour tous les systèmes d'exploitation mobile. هنا فين جات لا بروبوزيسيون ديال اباش كوردوفا، سي كو غادي يدير واحد لاكوش. هاد لاكوش غادي تكون انديبوندونت على يعني لو اس اللي كنديفلوبيو فيه. اي غادي نديرو واحد اللونغاج اللي غيكون كومان بين هاد لي بلاتفورم كاملين، هو اللي غنبداو نديرو به لو ديفلوبمون ديالنا. دونك هاد اللونغاج ما كاينش محسن من HTML جافا سكريبت بيسكو كاع لي لونغاج كاع لي بلاتفورم كيقدروا اكزيكوتيو دو كود HTML اي جافا سكريبت فيا الويب كيت اللي كاين فيهم. هادشي اللي جابتو كوردوفا. مي اشنا هو الجديد اللي زادتو ايونيك؟ ايونيك اشنو دارت؟ حنا شفنا بان انجولار دارت لو بوز في الاخر بيسكو حولتنا من واحد لو ديفلوبمون اللي هي عاديه جافا سكريبت داكشي، يعني ما كاينش واحد البرانسيپ ديال لي كومبوزونت ديال حتى لي ديزاين باترن ما كاينينش.
دونك بالنسبه للناس اللي كيديروا يعني اون ديفلوبمون بحقها وطريقه. قلنا اونغولار اشنو حاولت دير، حاولت تستونداريزي لو ديفلوبمون، يعني تحولنا من لي زابليكاسيون ويب العاديين لواحد لابليكاسيون ويب بيان اورغانيزي، فيها لا سيباراسيون ديال لا كوش فيو على لي كونترولور على لاكسي او دوني. هذه هي اونغولار. دونك ايونيك، نرجعوا لايونيك. قلنا بان ايونيك il se base على كوردوفا في لاكوش ديالو لتحت، اي في لو ديفلوبمون في الفوق il se base على Angular JS. Donc غادي نلونسيو notre première application, c'est donc space كنديرو mkdir pour créer le dossier. mkdir le dossier ديالنا ديال le test، نديرو tuto app ls. دونك ملي كنانستاليو حنا ديجا ايونيك، هو كيانستالي كاع لي ديبوندونس ديالو nécessaire. Il suffit d'abord de créer le point d'entrée de notre application. Pour créer le point d'entrée de notre application, avant bada, la liste de commandes existe dans Ionic. Il suffit que taper la commande Ionic moins liste. هنا كنشوفوا la liste des commandes. كاين عندنا la commande start, donc pour starter un nouveau projet. هنا كاين عندنا la commande serve. هادو هما لي كوموند، هاد لي كوموند اللي غندويو عليهم دابا هما لي كوموند لي بلو نيسيسير اي لي بلو يوتيليزي في لا بروسيسوس ديال لو ديفلوبمون ديالنا pour une application hybride. قلنا كاينه la commande start, la commande serve, et عندنا la commande plateforme pour ajouter واحد la compatibilité مع واحد le plateforme, et عندنا la commande emulate. La commande emulate permet de faire une émulation en temps réel de l'application ديالنا في un émulateur ديال l'OS اللي حنا كنبغينا نديرو ليه لو ديفلوبمون ديالنا. et كاين la commande build. هاد la commande build اشنو كدير؟ la commande build elle permet de packager notre application dans une distribution ou là dans un package pour un OS donné. Et la commande عاوتاني plugin, elle permet d'ajouter ou d'installer des plugins Cordova. كاينه la commande ressources, elle permet هاد la commande هذه هي مهمه بالنسبه الى بغينا نزيدو دي splash screen et splash screen et des icônes. et كاين d'autres commandes, donc c'est pas la peine de donc باش نقولهم كاملين، mais هادو هما les plus utilisés. donc pour lancer le point d'entrée de notre application, donc on a trois types d'applications ou là quatre catégories ديال les start-up. donc il suffit باش نعرفوا هاد les start-up نديرو غير Ionic start نديرو moins list. donc هنا الى رديتو البال خرج لينا بلانك. دونك هذا سي ان بوين دونطري اللي تيكون خاوي ما فيه والو. كاين عندنا لو بوين دونطري كومبلكس ليست اي مابس اللي بينا ان اكزومبل بازي سور لي ماب. الا بغينا ان اكزومبل بازي سور سيلفورس دونك حتى هو كنديرو. سينون كاين عندنا لي بلو يوتيليزي سوا كنلونسيو لو بوين دونطري د لابليكاسيون ديالنا en base de template side menu ou la tabs.
Mais la meilleure c'est que de lancer l'application side menu. وديك الساعة كنبقاو كنزيدو حنا دي composantes اللي بغينا. Donc, bismillah, on va lancer notre premier projet, template. Donc, Ionic, start. Donc, Kenzido, le nom de notre projet, c'est que Smito tuto app et la template qu'il va se baser sur. Donc, Smita side menu. Ensuite, il y en a qui charger les dépendances associées à ce type de projet. نتسناو يسالي التيليشارجمون ديالو. قلنا بان كاينين 3 types de développement pour les plateformes mobiles. قلنا كاينين الناتيف le développement natif et كاين le développement hybride et كاين واحد لو تيب qui est associé ما بين الناتيف والhybride. mais هنا هاد لو تيب الثاني او الثالث كاينين فيه دي بروبليم. c'est mieux de ne pas le choisir. Donc هنا ها هو سالا لو template de base ديالنا. ensuite غير باش نشوفوا شنو كاين اشنو دار غادي نلونسيو لا كوموند Ionic serve. هاد لا كوموند Ionic serve اشنو كدير كتلونسي لينا ان سيرفور فيرتوال qui va donc aider nous à visualiser شنو كنديرو في يعني شنو كنكوديو. دونك جو دوا هنا ملي كنشوفو ها هو لونصا لينا لو تومبليت ديالنا في هاد لو نون. دونك خصنا ناكسيديو ليها باش نلونسيو هاديك لا كوموند. دونك cd t2 app. دونك هنا الا شفنا نكبر شويه كاين عندنا با مال دو فيشي افون بعدا غادي نلونسيو اتون كوم éditeur في هاد لو دوسيي. دونك هذا هو لو بروجي ديالنا. لو بروجي ديالنا دونك فيه بزاف ديال لي ريبرتوار اي لي فيشيي. كاين عندنا لو ريبرتوار دبليو دبليو هذا هو لو بليز امبورطون ماشي لو بليز امبورطون مي هذا هو اللي فيه لي ديفيرونت فيشيي دو ديفلوبمون ديالنا. كاين لو ريبرتوار اس سي اس اس هذا الناس اللي كيديفلوبيو لي ما كيحاولوش يخدموا بسي اس اس مي كيخدموا بالساس pour que donc la sortie soit générée par défaut. La sortie donc des fichiers CSS ديالنا. كاين لي ريبرتوار بلوجين هو اللي كنكونوا فيه كاع لي بلوجين ديالنا. كاين لو ريبرتوار نود موديل هو اللي كيتانستالو فيه كاع لي بلوجين ديال النود. كاين عندنا لو فيشي باور كيكونوا فيه الديبوندونس كوتي كليون يعني لي ليبريري جافا سكريبت كوتي كليون. اي كاين عندنا gulp هذا سي ان اوتوماتيزاتور دو تاسك. دونك هنا الا ردينا البال هاد gulp شنو هو كاين عندنا دو تيب دوتوماتيزاتور اللي كاينين في بالنسبه للجافا سكريبت. كاين عندنا سواء نخدمو بجراند سواء نخدمو بgulp. pour le moment la plupart des frameworks ولاو كي ils tendent vers gulp
puisque كيخدم بواحد le principe ديال les pipes et c'est très rapide et حتى في la manière de développement ديالو c'est très utile. On a l'ensemble des tâches. يعني ناخذ exemple هاد la tâche هادي la tâche ديال SAS. Donc la tâche ديال SAS elle prend comme source c'est le ionic.a.scss. Donc كيدير واحد le pipe عليه. Ensuite il a كان erreur qui il va loguer هاد l'erreur. Ensuite il va prendre un autre fichier. كاع les fichiers اللي كاينين de type CSS كاين هنايا. Donc là غادي يحول le يعني la sortie ديالو vers هاد le dossier /w/css. Et donc il va suivre sa processus حتى la fin ديالو حتى غيسالي لنا la génération من les fichiers SCSS حتى le fichier CSS. علاش تقريبا الناس ولاو كيطون vers هاد les fichiers SAS؟ اولا علاش لحتاش SAS c'est un langage de programmation بالنسبه ل CSS. علاش درنا langage de programmation بالنسبه ل CSS؟ c'est que باش اول حاجه نوبتيميزيو لو طون ديال au lieu ديال باش نديفلوبي بزاف لي كلاس كندير واحد لو كلاس la classe qui sera généralisée et كنبقى à l'aide ديال les variables كنبقى كناجوتي يعني les préférences ديالي بالنسبه للابليكاسيون. هنا لا سويت ديال لي زوتر تاسك اللي كاين عندنا شنو لو فيشي كاين عندنا لو فيشي باكاج. هذا الفيشي باكاج بون جيزون هذا اسوسيي النود. دونك هنا كيعطي الديفيرون يعني لا بلوبار ديال لي فيشي او لي باكاج qui sera installé par node. عندنا هنا دوين على لي بلوغين اي كاين عندنا لو فيشي مانيفيست. الفيشي مانيفيست هو كاين في الدوسي www. دونك هذا لو فيشي مانيفيست شنو هو؟ سي ان بحال سي ان ميتا داتا ديال لابليكاسيون ديالنا تيكون فيها لو نون تيكون فيها اليو ار ال ديال الستارت يو ار ال et les icônes ديالها. donc غادي نشوفوا le point d'entrée dans notre application dans notre يعني le point d'entrée dans le point central ديال l'application ديالنا. le point central هي index.html. الا ردينا البال هذا index.html شنو فيه يعني لامبريكاسيون او لامبور ديال لي ديفيرونت ليبراري اللي غنخدموا بهم. وفيه في البادي ديالو كاين عندنا لو ان جي اب. هاد لو ان جي اب سي لو ستارت موديول ديال الانجولار. اي كاين عندنا واحد لا دايركتيف بيسكو هاد انجولار قلنا بانه كيفرق لا بارتي فيو على لا بارتي كونترولور يعني لا بارتي كود على لا بارتي بريزونطاسيون. اي اشنو زاد بان ممكن حنا نزيدو دي باليز ديالنا. وهاد لي باليز اوليو ديال باش يكون عندي واحد لا فيزيونمون ديال لو كود مع لا باليز في لي باليز اتش تي ام ال في مون باج ويب. اشنو كيدير؟ حاول يفرق، حاول يعطيك كديفلوبي واحد لا كومبوزونت. وهاد لا كومبوزونت ديغيير ديالها كاين واحد لو كود. دونك بحال خدينا هاد لا كومبوزونت ايون ناف فيو. هادي راه سيتي كومبوزونت او لا بلو تيرم ديال انجولار سيتي اون دايركتيف يعني سيتي اون دايركتيف سيتي اون باليز. وهاد لا باليز في لو كود اللي كاين الداخل ديالها سيتي ان كود جافا سكريبت. قلنا بان هاد ايون ناف فيو هذا بحال لا بارتي بريزونطاسيون هو لو ريكتانغل où il va s'afficher notre application. هنا كنلقاو ايونيك سي اس اس لي ستايل سي اس اس اللي عندنا لي بندل ديال ايونيك اي اللايبراري ديال كوردوفا. هنا كنشوفوا شنو كاين عندنا واحد لو فيشيي سميتو app.js et controller.js.
احنا غنشوفوا هذا الفيشي app.js بعدا ندوزو عليه نعرفوا شنو هو يا لو فيشي app.js هو لو بوين دونتري ديال لا بارتي كود في لابليكاسيون هو فيه لا كونفيغوراسيون ديال لي موديل puisque Angular la programmation فيه elle est modulaire puisque ملي كندويو على ال MVC كنولو كندويو implicitement على les modules ou là les packages. Donc عندنا le module هنا le plus يعني الكبير le plus haut c'est le module starter. ممكن نبدلو ليه حنا لو نون ديالو نديرو لو نون اللي بغينا. هذا ملي كنبغيو نديفينيو ان موديل في Angular on le fait comme ça Angular.module et on donne le nom starter, le nom du module. Ensuite, c'est les dépendances. Les modules dépendent, c'est pas les modules dépendent, mais on a les modules qui يحتاج لهم le module ديالنا. Par exemple, يحتاج l'ionic, le module ionique, et on a un autre module اللي هو starter point controller. هنا هذا الموديل فيه les contrôleurs ديالنا. هنا الران هاد لو بلوك هذا هنا فين كاين لو بوين دو ديبار ديال لابليكاسيون ايونيك ديالنا. الا ردينا البال هنا كاينه دولار ايونيك بلاتفورم. هذا سي ان هذا كوم سي لو نوايو ديال البارامتراج ديال لابليكاسيون ديالنا. هنا شنو فيه واحد ليستينر على la fin de l'initialisation de l'application ديالنا. Il est quand la fin de l'initialisation de l'application ديالنا. Ensuite on peut personnaliser les modules اللي عندنا avant le startup de l'application. هذه هما les différentes étapes اللي كيدوز منا. قلنا اول étape كي لونسي لو كود جافا سكريبت العادي. في هذا لو كود جافا سكريبت اشنو كيكون فيه لو ستارت موديل. لو ستارت موديل هو هذا. دونك عندنا هو ستارت le module starter. Ensuite كيدوز la config ديالو كيدوز l'exécution ديالو. قبل كتكون عندنا واحد la partie config. هاد la partie config شنو كيكون فيها une configuration ديال les différentes routers puisque قلنا حنايا ان Angular c'est MVC. ملي كنقولوا toujours MVC كنقولوا la séparation ديال le contrôleur view اي موديل. هو ما تنقولوش موديل يعني بحال الموديل دي ا مي تقول بالنسبه ليه هو عنده بليزيور سورس دو دوني. هذه سورس دو دوني في الغالب تكون عنده سوا من ان اوبجي جيسون سوا تكون عنده من اجاكس يعني كيمشي يجيبهم فيا دي زابيل اتش تي تي بي. اي دونك هنا تيكون عندنا لو سيستيم ديال لي زي ار ال. السيستيم ديال لي زي ار ال دونك هنا كنبداوه ب هذا هو لو تقول لي هذا هو دو ستيت بروفايدر. سي ان كومون دي نسالي le nom puisque c'est ma première formation, c'est ma première tutoriel كندوي فيه. c'est pour cela que غادي ممكن يعني ما نعرفش نكسبريمي مزيان. مي هذا كتكون فيه لا كونفيغ ديال اليو ار ال لي يو ار ال ديالنا. كاين فيه لا كوموند ستيت هنا pour définir une étape puisque il جينا ندويو على الايونيك او الانجولار. الانجولار سي ان كنقولوا كيدخل في لو كونسيبت ديال سينجل اب بيج سينجل بيج ابليكيشن. يعني كتكون عندنا اون باج وحده مي فيها دي ديفيرونت ايتا. دونك انا نعرفوا هذا الشيء من بعد. غادي نشوفوا هادو لا كونفيغ ديال لي زيتا اللي عندنا. كاين عندنا لو بوين دونطري ديال لي زيتا هي هادي هي اب. هنا كنعطيو لاي دي ديالها. ensuite l'URL et هنا c'est une état
qui est abstract, qui va pas instancier, et la template ديالها et la template ديالها هنا et le contrôleur qui va occuper de tout ce qui est code. تاش قلنا view contrôleur هنا le concept ديال les state في Angular c'est un concept hiérarchique, donc كاين l'héritage entre les différents states اللي عندنا. كيكون عندنا واحد point central et ممكن نديرو واحد l'héritage اللي هنا par exemple هاد le state search il hérite de state app. هنا la redéfinition ديال l'URL كيفاش غيكون، مي ملي غادي نجيو نشوفو l'URL غادي يكون داير بحال هكا. هذا c'est un commentaire, c'est un simple commentaire. donc l'URL ديال search غادي يكون بحال هكا /app/search. واخا درنا هنا غير search mais il va hériter l'URL ديال le state app puisque راه hiérarchique. هنا كاين عندنا l'attribut views, c'est هاد لا config كامله كدوز على sous forme d'un objet JSON. donc l'attribut views شنو كيدير، il va donc redéfinir les différentes views اللي كاينين هنايا. ماشي les différentes views mais هنا كاين عندنا واحد لو نوماج كنقول لي بان غتمشي le view اللي سميتها menu content غادي دير فيها هاد template search. في لو مومون الا كان عندنا ان كونترولور ديال هاد لاباج ممكن نزيدوها، كنديرو ليه بحال هكا كونترولور دو بوين وكنعطيو لو نون دو كونترولور سولمون غير لو نون كون ا ديفيني ماشي لو نون دو فيشي. حنا غادي نرجعوا هاد الشيء غير باش تكون عندنا باش قبل ما ندخلوا لا بارتي بروغراماسيون دونك غير نفهموا اشنو كاين. هنا لي ديفيرونت فيوز ممكن حتى في الفيو في اليورال ديال الفيو اللي عندنا ممكن نباسيو ان بارامتر. pour passer un paramètre qui sera dynamique كنديرو deux points le nom de paramètre. هنا كنقولوا بان هاد vraiment مساليه لو نون هاد لو موديل URL router provider اشنو كيدير لينا هاد لو موديل هذا هادو سيرفيس سي سا لو نون ديالو. هادو سو سون دي سيرفيس، هادو سون دي سيرفيس. هذا ستيت بروفايدر سي ان سيرفيس ديال لي زيتا. URL route provider سي ان سيرفيس ديال الروتين، يعني ديال كومون مانيبيولي لي ليان. هنا شنو كنقولوا فيه بان في لو كا ديال الا ما كانش عندنا حتى شي لين افيشي بار ديفو راه لو لين بار ديفو راه هو اب سلاش بلاي ليست. اب سلاش بلاي ليست ملي غنجي نشوفو هنا غادي نلقاو اب بوين بلاي ليست. دونك هو هذا لو لين كي سورا افيشي بار ديفو، يعني ان بلاي ليست هي اللي غادي تافيشا لينا بار ديفو. نجيو نشوفوا اشنو كاين هنايا بعدا، اشنو هاد لو كود هذا اشنو كي ريبريزونتي. باش نشوفوه اشنو كي ريبريزونتي اشنو لو ريزولتا ديالو. دونك il suffit de lancer ionic serve. هنا الا ردينا البال انا جو بريفير با نديفلوبي بفايرفوكس، سي ميو puisque فايرفوكس هي النافيغاتور باغ ديفو ديالي. دونك غادي نحل بكروم لو ميم ليا غادي نحلو بكروم. الا ردينا البال هذه هي لابليكاسيون ديالنا. دونك ما نخافوش واخا افيشات لنا بحال هكا كبيره مي راها on est en train de développer pour les stations mobiles. دونك غير باش نكونوا في لو ميم سايز ديال لي زابليكاسيون. دونك غادي نلونسيو لو ديفلوبر تولز. كتكون عندنا هاد لوبسيون ني با كوشي كتكون بحال هكا كنقول ليه بان حنا كنديفلوبي اون طونك موبايل ديفايس.
هنا كيولي عندنا لابليكاسيون ديالنا. وهنا كنشوفوا كاع لي زيليمون، مثلا HTML لو كود ديالنا هو هذا. انسويت الكونسول الا كانوا دي زيرور عندنا تيبانوا هنايا كيتافيشاو. النيتورك بحال ان دياغنوستيك هنايا ديال لابليكاسيون ديالنا كيعاوننا فيها جوجل كروم. هنا لابليكاسيون ديالها بحال هكا، لابليكاسيون بار ديفو سي ان سيستيم دو ميني ديال بحال هكذا. دونك هنا هذه هي لا بارتي لوغين، فيها اون بارتي لوغين. سيرش، حنا غنحاولوا نشوفوا شي ابليكاسيون اللي نقادوها بلاي ليست، ديفون بلاي ليست اللي كاينين. دونك نبداو الديفلوبمون ديالنا. نسدو موزيلا فايرفوكس. قلنا بان ها هي لا بارتي فيو تتكون مجموعه في الفيشيي تومبليت. اي الا ردينا البال باش نشوفوا لو بوين دونطري ديال لي تومبليت ديالنا شكون هي سي تومبليت سلاش ميني. كنلقاوها هنايا هو الروت الكبيره، غادي نلقاو فيها تومبليت سلاش ميني بوين اتش تي ام ال. ملي غنجيو الميني بوين اتش تي ام ال اشنو غنلقاو فيه؟ قلنا بان ايونيك يسوباس سيغ اونغولار، و اونغولار عنده هو جاب لينا واحد لا نوسيون جديده ديال لا سيباراسيون ديال لو كود على لي باليز. هاد لا سيباراسيون ديال لو كود على لي باليز كيديرها بواحد البرينسيپ سميتو الدايركتيف. دونك il vous donne la possibilité d'ajouter des nouvelles balises في لو كود HTML ديالنا. يعني ملي غنجي نشوفو هنايا غنلقاو ايون سايد ميني. ايون سايد ميني هو هذاك لو ميني اللي كيبان لينا في الجنب، هو هذا لو ميني في هذا لو تومبليت، هو هذا لو ميني ايون سايد ميني. هذا لو تومبليت كامله، هذا ليكزامبل هذا سي هذا لو كود لي جينيرال اللي كيجينيري لينا هي ايون سايد ميني. غنشوفوه كيفاش كيخدم هاد لا فاليز هادي. فيها ايون سايد ميني انيبلد ميني ويد باك فيو، هذه غير باش واش فيها لو روتور ولا ما فيهاش لو روتور. عندنا ايون سايد ميني كونتنت، دونك لو كونتوني ديال هادو سايد ميني اشنو فيه واحد ايون ناف بار. اشنو هي ايون ناف بار؟ غادي نجيو هنا نرجعو سي ميو نشرحو في السيت get started. شوفوا هنا بينا نشوفوا لي ديفيرونت باليز اللي كاينين في ايونيك. غنجيو ل CSS component. ملي كنجيو ل CSS component هنا في لو مومون فاش كنحتاجو لشي كومبوزونت يسوفي ديال نهزوها من هنا. هذه لا كومبوزونت بار هيدر، هذه لا كومبوزونت هيدر هي هذه كيكون عندنا بحال هكا، يولي عندنا بحال هكا. كاين عندنا بار هيدر لايت، كاين عندنا بار هيدر ستابل، اي ممكن يكونوا دي كولور. كنزيدوها غير لا كلاس بار تيري بوزيتيف اولا بار كالم. اون فوا كنهزوها كنحطوها كتخدم لينا اوتوماتيكمون. كيبقى ديك الساعه غير بيرسوناليزاسيون سوا بالسي اس اس سوا بلا بغينا افيشيها هايدي افيشي هادشي اللي كاين عندنا لا كومبوزونت. عندنا حتى لي سب هايدر لي سب هيدر. دونك سي سون دي موني دي سو موني ديال لي هيدر. كاين عندنا لي فوتر اللي كتكون لابليكاسيون ديالنا هنا كتولي كتبان كوم اون ابليكاسيون موبيل. ردينا البال هنا في التليفون، ديري لنا واحد التليفون وديري فيه لي زيكزامبل. هنا كيكون عندنا لا بارتي فوتر. هاد لا بارتي فوتر هادي كيكون عندنا كيتافيشاو فيها باغ اكزومبل دي موني ديال لابليكاسيون ديالنا. هادو الديفرونت تيب دو بوطون اللي كاينين سي كليكابل.
هادشي كامل غادي نخدمو ان شاء الله. les différents types de boutons les présentations ديالهم كيفاش دايرين، واش غادي يشد لو كونتوني ديالنا كامل ولا لا، على حساب كيفاش غنديروا هاد لابليكاسيون ديالنا. هنا غير لي تيب ديالهم نجيو نشوفوا. هنا لي بوطون كي سون ا باز دي زيكون كنافيشي فيهم دي زيكون. هنا لا نوسيون دي زيكون سي سون دي زيكون كي سو باز سيغ دي فون، وهاد لي فون في لا باز ديالهم سي سون دي اس في جي، دي زيماج اس في جي. دونك علاش كنديرهم دي زيماج اس في جي؟ بور كو يعني لا بريزونطاسيون ديالهم سوا ما تكونش خاضعه لواحد يعني دي بيكسل دي سايز اللي هما معروفين. سينون غادي يولي الا كبرات لا ريزولوسيون ديالنا غيولي يبانو شويه خايبين، يعني غايت بيكساليزاو. داكشي علاش كنخلوهم ا باز دي فون يعني دي اس في جي. وهنا واخا تكبر لا ريزولوسيون صغار كيتادابطا هو اوتوماتيكمون مع. ولا بيبليوتيك اللي كانت بدات لينا هاد لا نوسيون هي لا بيبليوتيك فونت اوسم اي غرافي ايكون. هنا اللي هي داير ادوبتي دي افيك دي ليان. دونك هنا غير باش كنزيدو هنا لا نوسيون، باش كنزيدو كنجيو للبار هيدر باش يكون عندنا هاد لو بوطون ديال الجنب كنديرو بحال هكا بوطون ايكون ايون ناف ايكون. هادي ليكون ديالو ايون ناف ايكون. مشينا غادي نلقاوها بانها دايره بحال هكا. نجيو هنا باش نشوفو لي زيكون نديرو ايونيك ايكون. هنا l'ensemble des icônes utilisés par Ionic. كنجيو غير هنا كنكليكو عليها كنشوفو لو نون ديالها وكناجوتي عندنا في كوم اون كلاس عندنا، وهي اوتوماتيكمون il va s'afficher. هنا لي ديفرونت ايكونز اللي عندنا. كلها افيشي باسكو غادي نحتاجو ليها. نرجعو هنا كاينين لي ديفيرونت تيب لي ديفيرونت كومبوزونت ديفلوبي بار ايونيك. كاين عندنا لي ليست، هادو دي ليست. هنا دي ليست افيك دي ديفايدر، ممكن اجوتي دي ديفايدر هما هاد لي سيباراسيون بحال هكا. كاين عندنا دي ليست افيك دي زيكون، هادي غادي نحتاجو ليها. يسوفي غير كتهز لو كود وكتحطو عندك كيخدم. كيبقى غير كيفاش غادي يعني الانتراكسيون ديالو كيفاش غادي يخدم هادشي كامل. دي ليست افيك دي بوطون بحال هكا. دي ليست افاتار هادي غادي نحتاجو ليها. دونك كنجيو كتكون عندنا اون ايماج كتزيد غير ايتم اولا سوا ليست ايتم سوا سميتو كنزيدو ليها ايتم افاتار. كيكون بحال هكا في لا بريزونطاسيون ديالو ليماج اللي بغينا et le nom suivi d'une petite description بحال هكا. في لو مومون فاش كنحتاجو دي كومبوزونت في هاد ليكزامبل. كاين عندنا دي ليست تامبنيلز. هاد لي ليست تامبنيلز كنحتاجوهم في لا بريزونطاسيون ديال لي بلاير. باغ اكزومبل كانت عندنا دي فيديو، لابليكاسيون ديالنا ديال دي بلاير فيديو. ممكن حنا دغيا نشوفو هنايا ليكزامبل كيفتح لينا في كود بين كيفاش خدمنا به. دونك فريمون سي ان فريمورك تري امبورطون في لي ديفلوبمون موبايل. هاد لو تيب انسيت. كاين عندنا لو تيب كالت بحال هكا. ملي كنبغيو نافيشيو شي انفورماسيون هكذا كاين عندنا بزاف لي تيب ديال لي كارت. هادي حتى هي كنقدروا نحتاجو ليها. تيب شوكيز. اي عندنا لي فورم. كنجيو نشوفو لي فورم كيفاش دايرين. كتهز سولمون لا كومبوزونت عندنا بحال هكا لابيل ايتم. هذا هو الايتم انبوت
et le texte ديالنا بالبليس هولدر اللي فيه. et les différentes composantes qui عندنا des composantes de recherche, des inputs ديال les recherches. عندنا كاين هادي مزيانه كتجي كديرها في باغ اكزومبل في الهيدر ديالك الا كانت عندك لو كليك على واحد على واحد اليمون دو ريشيرش il va générer هاد لا كومبوزونت ريشيرش. غادي نرجعوا لابليكاسيون ديالنا ونشوفوا شنو غنحاولوا نديروا فيها. دونك هاد لابليكاسيون شنو غنديروا فيها؟ غادي نحاولوا نديروا سي كوم افيشاج دي بروفيل، ان افيشاج دي بروفيل. غادي يكون فيها واحد السايد ميني فيه لا كونفيغ ديالنا اي فيها واحد ليطاب لتحت ديال يعني ديال لي ديفرونت ميني اللي كاينين عندنا. دونك غادي نجيو غادي نحاولوا نيت نموديفيو في هاد لابليكاسيون اللي كاينه هنا. الا ردينا البال كاينه نكملوا بعدا الشرح ديال هاد لابارتي سميتو. قلنا بان هاد ايونيك سايد ميني كونتنت اشنو كاين عندنا في هاد ايونيك سايد ميني كونتنت؟ كاين عندنا لو ايونيك ناف بار هي كي فا افيشي في لا بارتي فوق اللي كاينه الفوق. كاين عندنا ايونيك سايد ليفت، دونك هادي كيكون كي افيش كي سافيش في لا بارتي ليفت ديال لابليكاسيون ديالنا. كاين عندنا هاد يونيك ناف فيو، هذا هو هاد ليسباس، هاد ناف فيو هو هاد ليسباس. نرجعوا لابليكاسيون ديالنا. يونيك ناف فيو هو هاد ليسباس اللي كاين هنايا. هو هاد ليسباس دافيشاج يونيك ناف فيو. الا ردينا البال عاطينا واحد لو نون، وهذاك لو نون هو اللي غيبدا يتعاود عندنا في لابارتي زي يو ار ال رو رايتين. هو هذا كيبقى تقول ليه كون كانوا عندنا بزاف ديال لي فيوز هنايا، دونك ممكن نعاود نجي ندير هنا فيرغول مثلا اون فيو وحده اخرى سينو اللي كنا مقسمينها. مي في الديفرونت بلاتفورم موبايل تيكون عندنا بحال هكا اون فيو وحده اللي كتكون سونطرال، هي اللي كيكون عندنا فيها لافيشاج بيسكو كيكون توجور اوبتيميزاسيون ديال ليسباس اللي عندنا. كنزيدوها غير بحال هكا مثلا ايتمز فيوز كنعطوها ان اوبجي زيزون فيه مثلا تومبليت URL. لا تومبليت ديالنا ممكن نزيدو ليها كيف ما قلنا لا بارتي كونترولور الا كانت كتحتاج ان كود ديغيير كي فا سيكزيكوتي. كنعطيها لو نون ديالها، سينو ما عندناش غادي نحيدوها. دونك نرجعو لو مينو. قلنا هذا سايد مينو تيكون داير بحال هكا. قلنا كيكون عندنا يونيك سايد مينو كونتنت فيه يونيك ناف بار، لا بار كيفا صافيشي الفوق. اي كيكون عندنا دوطخ هذا الشيء اللي كيكون في الجنب كيكون عندنا يونيك فيو هنا اي لو مينو اللي كاينين كيفا صافيشي هما هادو. اشنو فيه هاد لابارتي. رجعوا لهادي هاد لابارتي هادي قلنا هاد لابارتي هادي يونيك سايد ميني كونتنت هي هادي هي. اي هاد لابارتي ردينا البال شنو فيها يونيك ناف باك بوتن اي فيها يونيك ناف بوتنز اللي كيافيشينا لا بارتي ليفت ديال السايد مينو. وهذا ناف ايكون الا جينا هنا قلبنا عليه في لي زيكون غادي نلقاو هو شوفوا ها لا ريشيرش.
دونك هنا كنلقاو بان كاين واحد لاتريبيو هنا سميتو موني توغل. دونك il va faire le توغل ديالاش توغل ديال لابارتي ليفت اللي هادي هاد لابارتي ليفت شنو فيها، حيت ممكن نزيد واحد لو بوطون اخر كيدير لو توغل ديال لابارتي رايت. قلنا هنا شنو كاين عندنا لي مينو ديالنا، هاد لي مينو ديالنا قبل بعدا الا جينا موديفيو هنا في لو نون ديال لو مينو ديالنا غنديرو مثلا سيستم سيتينغ settings. دونك ملي غنجي هنا اوتوماتيكمون غنلقاو لا موديفيكاسيون تبدلات عندي. نجي هنا ها هي سيستم سيتينغ باسكو كيترافاي بواحد لا نوسيون ديال لو بوش، كيدير واحد لو واتشين هذاك هنا فين كيجي الدور ديال القلب، كندوين على القلب وعلى الجراند، كيديروا واحد لو واتش على لا بارتي كود ديالي. الا طرات شي موديفيكاسيون اوتوماتيكمون il va هاد لو بوش il va faire واحد لو بوش ديال فين كان بريزونطي انا، فين كندير انايا كنشوف يعني لو ديفلوبمون ديالي، لو ريزولتا ديال لو ديفلوبمون ديالي. علاش بحال هكا؟ باسكو في نورمالمون كيفاش كنخدم تيكون عندي دو ايكرون، تكون عندي ايكرون فيها غير كنشوف لابليكاسيون ديالي ريزولطونط، وايكرون كيكون فيها لو كود. دونك علاش كنسامبليفي ليا انا لو طون ديال ما نبقاش اشاك فوا ندير دي تابيلاسيون باش نعاود نرجع هنا، اوتوماتيكمون خدام وكنشوف pour optimiser le temps ديال le développement ديالي. نرجعوا هنا قلنا بان هنا فيها قلنا ايونيك سايد مينو شنو فيها، فيها ايونيك هيدر بار هي هذيك اللي شفنا، اي فيها ايون كونتنت. هاد ايون كونتنت كاين عندنا واحد ايون ليست اللي كنا دوينا عليها قبيله، ممكن هنا كنلقاو كاينه ايونيك ليست، اونسويت تحت منها كاين ايونيك ايتمز. هاد ايونيك ايتمز شنو هما؟ ايونيك ايتم هما هاد لي زيليمون اللي كنشوفو هنا، هما هاد كاين عندنا لوغين، كاين عندنا سيرش، بروز، بلاي ليست اكسيتيرا. حنا ما غنديروش هادشي كامل، دونك اون فا سوبريمي هادشي. الا ردينا البال كاين هنا لاتريبيو ان جي كليك. اشنو كيدير لاتريبيو ان جي كليك؟ لاتريبيو ان جي كليك il va lancer واحد لا فونكسيون لور دي كليك على هاد ليليمون. وكنشوفوا انه كاين واحد لاتريبيو اخر سميتو موني كلوز. هاد لاتريبيو موني كلوز اشنو كيدير؟ غير لور دو كليك على داك ليليمون il va غادي يسد لينا هذاك لو موني بار. دونك نشوفوها هنا احسن. الا كليكيت هنا غادي تسد هاد الموني كيتافيشي ليا اوتوماتيكمون لاباج. هذا هو الدور ديال هاد لاتريبيو موني كلوز. ان جي كليك قلنا كيلونسينا واحد لابليكاسيون واحد لا فونكسيون، وهاد لا فونكسيون هنا الا ردينا رجعنا لو كود ديالها في لو كونترولور، رجعوا لا بارتي جي اس هنايا لو كونترولور. هنا غادي نشوفوا لو كونترولور اللي كاين باغ ديفو، الكونترولور يعني الكبير اللي هو اب كونترولر. غادي نلقاو بان كاين فيه واحد لو سيرفيس سميتو المهم هنا كنلقاو نشرحوا بعدا هاد لابارتي هادي كومون فير بعدا. هنا كنلقاو لا ديفينيسيون ديال لو موديول ديالنا اللي هو كنديروها بحال هكا angular.module.start.controller. وهنا كنعطيه لانجيكسيون ديال لي ديبوندونس ديالي لي ديفيرونت مثلا لي ديفيرونت موديل ديالي اللي كان كيحتاج لدوطخ موديل اللي خصني انستاليهم. دونك كنامبليكيهم هنايا، كل موديل تيكون عنده واحد لو نون بحال هذا. هنا كنقول كان اسوسي كان اجوتي واحد لو كونترولور لهاد لو موديل. بدينا البال هنا كاينه ما كاينش ان بوين فيرغول مي كاينه espace retour à la ligne et point contrôleur. Le point contrôleur il va ajouter un contrôleur de nom app controller et qui a واحد la fonction. Donc قلنا بان la programmation JavaScript c'est une programmation qui est orientée objet. ولكن في لي نورم اللي ES 6 والفوق
في لو اس 5 وقبل كاين عندنا لي فونكسيون سي سون لي فونكسيون سي سون دي كلاس وفيها واحد لو كونسيبت ديال لو بروتوتيب. هاد لو كونسيبت ديال لو بروتوتيب كان ريديفينيو هذيك لا فونكسيون ديالنا كان اجوتي لها دوطخ فونكسيون يعني فيس وهاد لي فونكسيون فيس كيكونوا دي ميثود فيها يعني ان اوبجي في لا نوسيون لي قل من او اس 5 الاو اس 5 وقل كان عندنا لا نوسيون ديال فونكسيون ايغال كلاس مي في الاو اس 6 ولات عندنا لا نوسيون ديال لا كلاس. اي هذه غادي نلقاوها في لا بارتي انجولار 2 اللي قلنا انه باقي اون فيرسيون بيتا. دونك هنا كان اجوتي لو كونترولور ديالي اللي هو سيتي اون فونكسيون فيها دوطخ فونكسيون. كنجي كنشوفوا ان اول بارامتر فيه هو دولار سكوب. اشنا هو لو سكوب؟ لو سكوب تيكون عندنا نرجعو هنا لا بارتي اندكس. الا ردينا البال هنا تيكون عندنا واحد الان جي اب. هاد الان جي اب قلنا هو لو موديل برينسيبال ديالنا. في هاد لو موديل برينسيبال ديالنا غادي نلقاو بان كيف هاد اونتر هاد لا باليز بادي هنا كنلقاو بان غادي تكريا لينا واحد لو سكوب. هاد لو سكوب باش سميتو دولار نرجعو سميتو دولار سكوب. يعني اي موديفيكاسيون درناها هنا فراه ممكن اكسيديو ليها في هاد لا بارتي هنايا. ممكن نعيطو على هذيك لا فونكسيون اللي عندنا ندير غير يسوفي باش ندير مثلا غير ان جي كليك ونعطيها لو نون دو فونكسيون اللي كاينه في السكوب اولا لو بارامتر كي اكزيست سكوب. بحال مثلا الا كان عندنا دي دوني هنا بغيت نابيشيهم مي يسوفي باش ندير بحال هكا هنا سي ان اكزامبل. كاين عندنا ممكن ندير بحال هكا مثلا سبين سلاش سبين وباش نافيشي واحد دوني في واحد سكوب كندير لها اونتر هاد لي كروشي وكندير لو نون ديال ديك الدوني مثلا لوغين داتا. الا كانوا دوطخ الا كان ستان باسكو قلنا ستان اوبجي زون ممكن اكسيدي لي سو زاتريبيو اللي كاينين فيه مثلا تيست il va s'afficher هذاك لو كونتوني ديالنا. نرجعو لو كونترولور. كاين عندنا واحد لو كونترولور سميتو اب كونترولر وهذا هو ليدونتيفيون اللي غنولي توجور نعيطو ليه حيت ملي كتانيسياليزا لابليكاسيون ديالنا انجولار كاع لي كونترولور كون ديكلاري كيوليو معروفين بهاد لي زايد ديالهم. دونك سي با لا بين باش نحاول نامبريكي لو فيشي فين كي اكزيست. و انجولار جي اس كنعطوها كنقول لها كنشارجيو فيها في البدايه كنشارجيو كاع لي كونترولور اللي كاينين عندنا. قلنا ملي كنولي كنبغيو ناتاشي واحد لو بارامتر لواحد لو سكوب كنجي كندير دولار سكوب بوين وكناتاشي لو بارامتر ديالي. هنا on a imbriqué un service اللي هو دولار ايونيك موديل. هاد دولار ايونيك موديل هو هاد الموديل اللي كنشوفها كيصافيش هنا لور دو كليك على لوغين. هذا هو لو موديل دو سيرفيس بيرمي دافيشي هاد التمبليت موديل. انا لحد الان كنحاول ندير غير دي زيكسبليكاسيون على اشنو كاين عندنا في لو كود باسكو الا جينا نشوفو فريمون باش نبداو نخدمو بايونيك خاصنا اون بروميير بلان خاصنا نحاولوا نخدمو بانجولار نديرو بعدا فيهم دي زيكزامبل بازيك مي حنا غنحاولوا نديرو هاد لابروش او فور اي ا ميزور. داكشي علاش غنبداو بهاد ليكزامبل او ميم طون كنحاولوا نكلاسيفيو لي شوز. قلنا ايونيك موديل فروم تمبليت يو ار ال كنعطيوها لو تمبليت ديالها بوين دم. ملي غنجي نشوف هنا قلنا بان كاين عندنا واحد الان جي كليك لوغين
في هذا le menu هذا. Lors du clic à la fonction login, qu'est-ce qu'elle va afficher? Donc elle va exécuter la fonction هذه. وهذا la fonction qui est فيها $scope model. Le modèle qu'on a déjà on a déjà créé هذا le modèle هذه فيها هذا le template point model point show. إلا كان عندنا شي un autre modèle par exemple ديال شي setting آخر il suffit ديال dupliquer هذه وغنعطوها un autre nom مثلا model test او نزيد لها كنترول زد موديل تيست. ملي غادي نبغي نعيط ليها يسوفي ديال باش ندير موديل تيست بوين شو وهنا كنعطي لي طومبليت الثانيه ديال الموديل ديالي. وفي هذا الموديل ممكن اسوسي هنا ممكن اسوسي ان كونترولور تيكون عندي واحد لو كونترولور كي فا اوكيبي ان كونترولور كي فا اوكيبي ديال هاد لا طومبليت يعني لي كود ديالها. الا كانت عندنا واحد الانتراكسيون مثلا مع لا باز دو دوني فيا لا اتش تي بي كنزيدوهم هنايا. كلوز لوغين هذه ملي كنبغي نكلوزي اللوغين دونك هنا عطيتها باسكو قلت فلور دو كليك على هذاك كلوز لوغين هنايا في لو ميم. الا جينا نشوفو في هذا لو كود ديال اللوغين باسكو انا ما سيباريناش لو كونترولور خديناهم لي ميم باسكو اون ا باسي توجور on a passé le scope ديالنا passé le modèle qui va être résultante. donc هنا نجي نشوفو اللوغين غنلقاو فيها واحد كلوز لوغين هي نجي كليك لور ديال الكليك على لو بوطون كي se trouve الفوق. هنا قلنا login data puisque on a passé le même scope donc غادي يولي معروف في هاد الفيو هادي. هنا باش كنافيشي شي دوني سواء قلنا كنخدمو بهاد لي كروشي وكنديرو لو نون اللي كاين عندنا في السكوب النون داتريبيو اللي درناه في السكوب سواء كنخدمو بالان جي موديل كنعطيها لو نون ديالنا اللي كاين في السكوب بلي زاتريبيو ديالو اللي بغينا افيشيو سواء هنايا نافيشيو سواء كيدير لنا واحد هاد الان جي موديل. شنو لو رول ديالها سي كو il fait un binding entre l'attribut et la composante. يعني chaque modification دارت في هاد l'attribut il va s'afficher في la composante input text et chaque modification دارت في l'input text elle va être modifiée في هاد يعني في هاد l'attribut username. دونك هنا كاين عندنا دو لوغين كاين عندنا ان اوتر كونترولور سي لو كونترولور بلاي ليست. هاد لو كونترولور بلاي ليست شنو فيه سولمون واحد لا بلاي ليست كي va être affichée. هذا بلاي ليست وكاين عندنا بلاي نوتر كونترولور اللي هو خاوي بلاي ليست. دونك ان شاء الله غادي نبداو دابا نديرو لابليكاسيون ديالنا ابري هاد لا بريزونطاسيون اللي قلنا. دونك غادي نديروها في لا فيديو الثاني.